مازلنا وصلنا جربه ومازلت حتى الجملة. جربة ومازلت دايخ شوية، اما بديت نعرف روحي بالضبط انا وين déjà. Voilà huitième génération جربة. وصلنا الصباح كنت malheureusement كي تعمل check-in نص نهار، donc قاعدين نخدم في قهوة الصباح نفطر فيها باش نوض النوم. نصلي خاطر حضر البيوت هذاك نطرح الباب طبعا مسكر بالسكرة ما نعرفش السي العربي غوص المرش وهذه السردون الدوش صار كلاسيك باش نعمل دوش. C'est pour vivre l'expérience à fond. الحيوط كنت فيه نعرف اني خديمة ولا donc enfin واحد شوية نعمل دوش ونحضر روحي sortie.